فضيلة الشيخ مولانا عبد المتين أيضا موجود، سيهديكم إن شاء الله بعض الجوائز القيمة من مكتبته. طيب نبدأ بهذا الفريق. أين رئيس هذا الفريق؟ لا إن شاء الله المساب يقدم. طيب الشباب، في بعض الأسئلة، طريقة المسابقة. أقول لكم سأل، وين قائدكم ورائدكم؟ فقط لا بل أقل إن شاء الله، ما عليك، نعجل. يلا يا أين فريق هذه؟ خلاص نبدأ. ماذا لدي؟ لأنكم أنتم تصورون، فهو يغسل وجهه لكي يأتي وجهه منور. خلي يتعطر كمان، لأن الصورة تظهر فيه العطر. يلا يا شباب نبدأ ببركة الله. هذا الفريق الأول. ما هي السورة التي شيعها 30,000 ملك؟ بسرعة الإجابة خلال ثواني، ليس بشرط أن تقوم، بس بسرعة عجل لأن الوقت ضيق. سورة الفاتحة ويونس. طيب السؤال يا شباب، أنتم ما شاء الله من الشباب الحافظين الأشياء كثيرة. من الصحابة السبعة الذين اشتهروا بإقراء القرآن؟ فهموا. أقول لهم بكل وضاحة وصراحة. لا يلا، لأن فضيلة الشيخ طه ينتبه إليك يا شيخ، أشار إلى بعض الأشياء. السؤال الثاني. طيب أبشر بس خلي أجب الجواب. طيب لا هذا عند الحكم. طيب أقول له. طيب ما هي السورة التي شيعها 30,000 ملك؟ هذه السورة سورة الفاتحة ويونس. نعم أصبت بارك الله فيك. السؤال: من الصحابة السبعة الذين اشتهروا بإقراء القرآن؟ أبي بن كعب، عثمان بن عفان، علي بن أبي طالب، أبو موسى الأشعري، أبو الدرداء، عبد الله بن مسعود، زيد بن ثابت. أصبت، جزاك الله خير، شكرا لك. والآن نتوجه إلى هذا الفريق. ما هي السورة التي ورد لفظ الجلالة فيها 73 مرة؟ سورة الأنفال. أحسنت بارك الله فيك. ما هي السورة التي ختمت بآية اشتملت على 10 أفعال مضارعة؟ سورة المزمل. طيب الآن في السؤال من الجمهور، مستعدون يا شباب؟ سؤال سهل والإجابة كذلك بعد قليل سأرجع إليكم. نحن نريد أن ينشط. ما هو الشيء الذي كلما يطول يقصر؟ ما هو الشيء؟ أنت لا تضحك. لا سهلة يا شيخ، لا من الجمهور، نحرك الجمهور يا شيخنا. ما هو الشيء الذي كلما يطول يقصر؟ من المجيب؟ أنت من كلفك؟ استأذنت؟ كيف؟ نحن نريد أن نسأل. أول شيء ارفع يدك بعدين تجيب. خلاص؟ العمر والحياة. جواب صحيح، نعطيه جائزة، يستاهل. تفضل يا يسا. من الذي أجاب؟ أنت؟ عند الشيخ. جائزة فورية ما عندنا. تفضل. لسنا من الجمهور. هيا أنت من الجمهور، ما عليك يا شيخ. ما هو الشيء؟ أنا سألت السؤال: ما هو الشيء الذي كلما يطول يقصر؟ هو العمر أو الحياة. فهمت؟ طيب
نرجع إلى مسابقتنا. في أي سورة ذكرت فاكهة الموز؟ في سورة الواقعة كما قال الله عز وجل طلح منضود. أحسنت، بارك الله فيك، شكرا لك. الشباب، نصف آية جمع الله فيها الطب كله، فما هي؟ ملا عمر قام، يلا تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. ما في خطبة يا شيخ، جواب مباشرة. كلوا واشربوا ولا تسرفوا. نعم، أيضا يقول أهل العلم إذا أردت أن تقرأ آية من وسط في السورة فتقول مجرد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شكرا لك، جزاك الله خير. طيب، لا يا شيخ، هذه الجوائز خاصة للجمهور، سنرجع إليهم إن شاء الله بعد قليل. طيب يا شباب، في سؤال: من أتى عرافا أو ساحرا فما حكم الشرع فيه بالدليل من السنة النبوية؟ بسم الله الرحمن الرحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أتى عرافا فسأله عن شيء فصدقه لم تقبل له صلاة 40 يوما. ما معنى العراف يا شيخ؟ النجوم. نعم، أيضا ورد في الحديث قال صلى الله عليه وسلم: من أتى كاهنا أو عرافا فصدقه فقد كفر بما أنزل على محمد. لذلك لا تذهب عند هؤلاء قل له متى أتزوج وكم سيكون عندي أولاد وهو ينظر إليك وتصدقه. انتبه. طيب شباب، سؤال سهل لأنكم أصدقائي. طيب بعد قليل نرجع للجواب. شوف، إذا قال أميرنا فنحن نصدق. طيب شباب، ما المسجد الذي أخبر صلى الله عليه وسلم أنه صلى فيه 70 نبيا؟ ومسجد الخير. قال النبي صلى الله عليه وسلم: صلى في مسجد الخير 70 نبيا منهم موسى عليه السلام. أحسنت، بارك الله فيك. أيها الأخوة، في مسجد في المدينة لو إنسان ذهب هناك وصلى صلاة فله أجر كأجر العمرة. ومسجد أنت بس ما في غيرك يا رجل، خلي الآخرون يا أخي، الله يهديك. قال النبي صلى الله عليه وسلم: صلاة في مسجد قباء كعمرة. نعم، أعد الحديث، أعد الحديث يا شيخ، بارك الله فيك. قال النبي صلى الله عليه وسلم: صلاة في مسجد قباء كعمرة. في مسجد قباء كعمرة. يلا لا بأس، مشيه يا مولانا طه صاحب، أعطي، جزاك الله خير. طيب شباب، من في ناس بشرهم النبي صلى الله عليه وسلم بالنور التام يوم القيامة. ما في غيرك؟ ما في هؤلاء؟ لماذا جاءوا؟ لا، ما يصير هذا الكلام. نحن نريد مشاركة الجميع. سامحنا يا شيخ، لا يكون بس واحد أناني. لا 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 لا، ما في خيار. أنت قمت مرتين، خلاص انتهت. الآن الآخرون. نعم. المشائين في الظلم إلى المساجد. نعم. النبي صلى الله عليه وسلم قال: بشروا المشائين بشر المشائين في الظلم إلى المساجد بالنور تام يوم القيامة. أحسنت، بارك الله فيك. أنت في كشمير بالليل تذهب إلى المسجد؟ نعم نذهب المسجد في الظلام؟ نعم. ما في أنوار هناك؟ ما في مصابيح وما في أنوار كهرباء؟ ما في؟ مقطوعة؟ ولكن نحن نذهب. تذهب متى؟ إلى المكان، نكثر من
الذهاب في المسجد، صلاة التهجد تصلي هناك إماما. طيب جزاك الله خير أصب، تبارك الله فيك. طيب شباب، 5 أسماء للنبي صلى الله عليه وسلم أخبر بها، فما هي؟ الذين أنت أجبت أولا؟ تفضل. ما شاء الله، سامحنا يا شيخ، جزاك الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنا محمد، أنا أحمد، أنا عاشر. أنا حاشم. بس قول ما تأكل الحلوى أنت؟ أنا الحاشم. تأكل الحلوى ولا لا؟ حلو. أيوة. ما هو مخرج الحاء؟ حاب. من أين؟ من حلق. من وسط الحلق. طيب جزاك الله. ما أكل الحلا. يلا. أنا الحاشم، أنا الماحي، أنا العاقل. ممتاز. شباب، في شباب منكم ينامون بطريقة غير لائقة. ملا عمر خلينا شوية يا أخي. غير لائقة، غير مناسبة، تسمى ضجعة. وهذه الضجعة ما في غيرك أحد؟ يا أخي الكريم، بس لا، أنا أريد يشارك الجميع. لو تكرمت، لو تفضلت علينا، بارك الله فيك. أريد الجميع. أنت لا، الذي قام مرة واحدة لازم بعدما يرجع الجميع بعدين يرجع دورك. الآن بعد إجابة الجميع، يلا بسرعة. أكرر السؤال بالله يا المكروه. الصوتيات مشكلة عندكم. يلا أجيب. ضجعة لا يحبها الله عز وجل. الاستداء على البطن. قال صلى الله عليه وسلم: ضجعة لا يحبها الله. في حياتك نمت هكذا ولا لا؟ صدقا يا شيخ، بالله صدقا. نمت الاستداء على البطن للضرورة ولا بدون الضرورة؟ لغير الضرورة أيضا. فالآن إن شاء الله استغفر الله عز وجل. شكرا لك، أصبت، تبارك. طيب شباب، نعم الجمهور الظاهر. نسألهم السؤال خفيف ولا أنتم؟ لا يا شيخ، أنتم من أهل السنة والجماعة فقط. يلا نرجع إليكم يا شباب. الصفوف الخلفية لا نريد من هنا. هؤلاء ما شاء الله علماء كبار وما شاء الله مجتهدون. أنا أريد من الشباب سؤال سهل أعطيكم. يلا الجمهور من خلف، ما هي أفضل السورة في القرآن؟ يرفع يده، لا يجيب حتى يرفع يده. لا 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 لا، أنتم علماء يا شيخ، نحن نريد من هنا. يلا من سيقول؟ أيوة، ما هي أفضل السورة في القرآن؟ سورة الفاتحة. سورة الفاتحة. ما شاء الله، إجابة صحيحة وله جائزة. تفضل. سورة الفاتحة أفضل سورة في القرآن. ما شاء الله تبارك الله يا أخي، علماء عندكم. سكروري، معهد سكروري، ميزة عجيبة يا أخي، ما شاء الله تبارك الله. الآن وين؟ الآن نرجع إلى من؟ إليكم يا شباب. في واحد كان يحبه الرسول صلى الله عليه وسلم حبا جما، وسمي حب الرسول صلى الله عليه وسلم، فمن هو؟ أجبت قبل ذلك؟ لا خلاص. أسامة بن زيد رضي الله عنه. أنت قمت مرتين؟ لا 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 يا أخي، قلنا لكم نحن أصدقاء يا شيخ، مع ذلك خلاص يصير بعدين مشكلة كبيرة. خلاص يلا باقي 5 دقائق فقط. طيب يا شباب، من هي أم الزبير ابن العوام رضي الله عنه؟ كيف أجبت يعني؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ماذا قلت يا كابتن؟ ما شاء الله، هذا كابتن لكريكت. أكبر تحية لنبراس. طيب بعض الأسئلة العامة نرجع. يلا بسرعة خلاص، نسمح للجميع. أي واحد يجيب يا شيخ. ما سؤال لنا جائزة واحدة، سؤال لنا.
أنتم؟ يلا طيب ما في مشكلة يا شيخ. ما هو الشيء مولانا نصر الله الذي يوصلك من بيتك إلى عملك دون أن يتحرك؟ خلاص سامحنا، لا دقيقة واحدة. ما هو الشيء الذي يوصلك من بيتك إلى عملك أو من عملك إلى بيتك ولن يتحرك بدون أن يتحرك؟ ما رأيك؟ نوجه إلى الجمهور يلا بسرعة. ما هو الشيء الذي يوصلك من بيتك إلى عملك بدون أن يتحرك؟ يلا يا شباب. ها؟ ذهنك مقفل الآن يا شيخ. في أحد غيره؟ ما هو الشيء الذي يوصلك من بيتك إلى عملك أو إلى مدرستك بدون أن يتحرك؟ تفضل. ها؟ ذكرى؟ أي ذكرى؟ ذكريات الحب؟ أي ذكرى؟ لا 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 لا، الإجابة خاطئة. لا لا حتى ولا خيال. شباب أجيبوا وأنتم تفوزون بهذه الإجابة. يلا بسرعة. العاطفة. لا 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 ما يوصلك من بيتك. حاجة البطن. حاجة بطن. لا والله بطنك أنت أكلت الطعام شيء ولا لا؟ حد ذاك. أقول لكم وآخذ الجائزة. أقول لكم وآخذ الجائزة، تسمحون لي؟ لا ما تسمحون لي والله بخلاء أنتم. يلا طيب شباب، السؤال إلى هنا. ما هو واجبنا نحو ندوة العلماء؟ الجواب صحيح. الطريق يا شيخ، الطريق. بارك الله فيك. فاتته نصف العمر. طيب يلا يا شباب، ما هو واجبنا نحو ندوة العلماء؟ سؤال حساس، سؤال مهم، الذي يجيب سيفوز بجوائز أخرى إن شاء الله. من عندي بعض الجوائز الذي يجيب إجابة. أنت قمت قبل ذلك ولا لا؟ طيب خلاص لا بأس، سمح وأسمح لك أيضا. ما هو واجبك نحو ندوة العلماء؟ أنت تدرس في هذه الجامعة الموقرة المباركة، فلو أن أحدا يسيء إلى جامعتك أو يتكلم أو يجرح مشاعر أساتذتك فما هو الواجب عليك؟ الواجب علينا نحن. إجابة كاملة صحيحة، لأن مولانا طه ترى يدقق في هذه الأمور تدقيق عجيب. تفضل. الواجب علينا نحن العلمية، نحن دارنا العلمية ندعو العلماء أن نحترم أساتذتها وأن نبلغ ما قرأنا هنا وما تعلمنا هنا، وأن لا ننقص من شأن المسؤولين عنها، وأن لا نخون الودائع التي أودعها المسؤولون عنها كالغرفة وكالمكتبة. طيب جميل. نفس السؤال من هؤلاء. الآن يا مشايخنا أنتم تميزان بين إجابة هذا وإجابة هذا، وهذا سيكون الفارق بين الفريقين. لا أطيل في الإجابة، ولكن أقول تفضل. ولكن أحاول أن أجيب هذا السؤال في ألفاظ قصيرة. تفضل. نعم، واجبنا نحو ندوة العلماء هو أن نقوم بتحقيق المقاصد والأهداف التي أسست عليها ندوة العلماء فقط. لو أحد يسيء إلى أساتذتك أو لا نفس هذا السؤال، بس نريد الإجابة وهما سيميزان. أساء أحد إلى أساتذته ماذا تفعل؟ ما فهمت خلاص. الغرض والهدف، أما بالنسبة للأساتذة ماذا تقول؟ نعم، فلا بد لنا أن نقوم باحترامهم فقط. طيب
وهكذا نكتفي على هذا القدر، والحكمان سيحكمان فيما بينهما إن شاء الله. انتهت مادة هذا الشريط. السلام عليكم ورحمة الله. خلاص. شيخ والله يا شيخ أنا قلت لك عندكم مليونير موجود، مولانا عبد المتين صاحب المؤسسة العامة للمكتبة. تفضل منكم أنتم يا شيخ. يا شيخ أي كتاب إنها؟ طيب نريد في سؤال باقي للجمهور بس ونختم. يلا يا شباب، سؤال مرة أخرى إلى الجمهور، سؤال سهل أسهل منه ما في. يا شباب أنتم تعرفون إنسان، انتبهوا إلى السؤال، إنسان وزوجته لا هو من بني آدم ولا هي من بنات حواء. إنسان وزوجته لا هو من بني آدم ولا هي من بنات حواء. نعم. آدم وحواء. حور في الجنة. حور في الجنة في بطنك يا أخي. آدم وحواء. نعم ممتاز، إجابة صحيحة ما شاء الله، موفقة ومسددة وله جائزة. تفضل عند الرئيس، بارك الله فيك. ما شاء الله. وهكذا أتينا إلى نهاية هذا المطاف، ونشكركم على هذا الإنصات، وبارك الله فيكم. أنت كلكم فزتم، ولكن سيفصل بيننا مولانا طه ومولانا شهاب الدين.